جبنا القدر الجديد. اي بس احتر، ما نحط زيت ولا نحط شيء. ولا تحط شيء، بسم الله بغى تطيح. رح على طول، كله كامل. كفو كفو. طبعا الطبخ هنا والجلسه هنا، يعني جنب بعض كلنا. اقول عندكم دائما. اقول يلمون اللي فيك. بعد شفت ايه امس ترى ذيك خيشه كاملة. محمد عيونك حمر. ولا واذا يريش بيقول لي ما عليك هذا علاج. مبسوط قاعد يحمس. اسمع كلهم قاعدين يتقهون. كفو كفو. اسود لا يطيح. السلام عليه، ما شاء الله. روح روح. ايوه جيب الباقيات بس اصبر شوي قلب ذولي. امسك امسك عادي مو بحار ان شاء الله. اي ما شاء الله كفو. ما شاء الله. كم واحدة؟ كم واحدة؟ مو عليه، مو كم واحدة. القضية وش هي؟ وش وين لقينا الحمام فيه؟ هذه كانت قضية العصر. واجهنا المشكلة الأولى. الحين اللي ما حسبنا حسابه، وطبعا ملاكك الخايس، اللي ما حسبنا حسابه شلون من قلبه ذا الحين. اسمع بالمل، اسمع شيل الملاس والبس قصدير، البس قصدير بيدك. ترى في بصل وفي بهارات تحت بس ما وصلت فوق، ضاعت. لا انا اقول نغطيه ونهز القدر. والله يلا. لا شايف كم واحدة ما شاء الله؟ ما شاء الله. طبعا 75 واحدة تقريبا، و70 واحدة. لا بس الامور صارت تحت مشوي وفوق مسلوق. بالضبط، طبختين في قدر واحد حبيبي. طاولة التجهيزات والشباب. محمد نظافة في الشغل. لا تصور يا اخي كل شيء. يا اخي يكسر اللومي. تخبز اللومي في حلو حلو عادي، خذ راحتك. اهم شيء يطلع اكل حلو، هذا اهم شيء. ما عليك والله بيضبط. يلا انت هز، يلا هز هز. ايوه لا عليك. شلون كذا؟ الله كذا نحرك، كذا حركة تحريك. نكمل يمكن الحين ساعة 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 شوي. شوف ما شاء الله تبارك الله. اصبر حرام. يبيله يبيله. اي يبيله والله حرام عليك. يبيله. لا جاهز خلاص. الحين حطينا كم بتحسب من رز؟ كم واحدة؟ هذا هو حاسبينه، هذا راح 16 كاس حاسبه انا. كب كب ابوه اصلا 16 اصلا عداء. الثانية الحين. الله الله. تحمير الحمام وقاعد يتقهوى بالمرقه حق الحمام. كفو. اقلب شيء، سوي شيء. كسدر الدن يا عبد الرحمن. خلاص؟ شوف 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 بس تونا حاطين هذه يعني. شوف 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 شلون اللون. حلو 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 حلو. كفو كفو. لا ترى خلاص. لا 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 رح رح اقلب. سلام عليك. اسمع الصوت، اسمع الصوت. ما شاء الله تبارك الله. شوف جهز ما شاء الله. وش ذا الفن؟ وش ذا الفن؟ كيف؟ شوف الرز، شوف الرز. حب.